السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى هاد الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال وفي صحه جيده. اليوم جيت باش ندير ثاني مقلب لاختي. هاد المقلب غادي نوهمها بان واحد السيده عرضت علينا العرس وانا بغيت نمشي، وغنقول لها هي لا انت ما تمشيش، غادي تبقاي جالسه في الدار مع الوالد، حيت ضروري شي وحده تبقى معاه في الدار. غادي نشوف ردة الفعل ديالها، واش غادي تخليني انا نمشي، واش من الناس اللي كيصبروا وكيتنازلوا، ولا غادي تبغي تمشي حيت انا عرفتها لي عزيزه عليها تمشي للمناسبات. داكشي غادي نحاول نتشد معاها، نقول لها لا انا غادي نمشي وغادي نشوف هي اش غادي تقول. هذا غنوهمها انني شريت الكادو، وفعلا هادو الكيسان بصح ماشي الكرتونه خاويه. هادو شريتهم هي ما شافتنيش، شريت باكيه ديال الكيسان هي ما شافتهاش، وغادي نوهمها انني شريت كادو كنصوبو باش نديه دوك العائله. صافي غادي غنتسناها حتى تجي. عاد غادي نشارك معكم الفيديو شنو غادي دير. غادي تجي تلقاني كنصيب الكادو. بالسلامة بالسلامة. تكون برقة ولا برد؟ الشمس الشمس والقمر. صافي قضيت الغرض. انا مستنفة. اش كديري؟ ايوا الا ما في خبارك اجي نعاود لك. عيطات عليا الحاجة رقية. كنت خارجه نحل مولات الدروج الصومات باش تسيق الدروج، ونزلت باش نحليها. ولقيت الحاجه يلاه جات تصوني علينا، قالت لي نيت مزيان جبتيها في الوقت المناسب باش كتطلب. انت بديتي تسنى بعدا كنعاود لك، وهي تقول لي ان شاء الله نهار السبت غادي تجيو عندنا معروضين العكس. قلت لها لا الحاجه ما نقدروش نجيو، الوالد عيان. شكون غيجلس معاك؟ قالت لي لا ضروري تجيبوا، جيبوه معكم، الا ما بغيتش جيبوه معكم، راه الدراري غيجيبوكم حتى للدار. قالت لي جيبوه معكم. قلت لها هو ما كيقدرش يسهر، شدي يديك مالك زيديوه. قلت لها هو ما كيقدرش يسهر، يلاه كنصلي العشاء كينعس. وهي تقول لي قالت لي داك سميتو ايوا قلت لها ضروري نجلس معاه شي وحده. قالت لي عرفتي اش دير؟ وحده فيكم تجي بعدا. شنو انا كيفاش انا نمشي انا ولا شريت الكادو؟ تشري على مساله معايا الهضره. دزت عند الدراري جبت عندهم هاد الكادو وخلصتو لهم وجيت كنصيبو. ما تكون كيفاش يكون؟ مشينا. علاش مشيتي؟ عرفتيني انا هواويه بصح انتي لي هواويه وكتبغي الفلوس، وحنا انا ديما نبقى جالسه في الدار. كتقول لي انت كنحشم شي بلاصه الا كتعمر بالناس ما معايا شي حد. لا انا غادي العرس غادي نضحك مع البنات ونشطو مع البنات. عجبني انا الفكره ديال الكوميديا باش تضحك. لا كاين نشاط. قلت لها واش كاين اللعب وداكشي؟ قالت لي كلشي كاين. ايوا تمشيتي وعلاش انا نبقى؟ يلاه اشفط عليا انا نبقى. شكون يسنى لي انا في الوراق ديالي انا نبقى مع با باش انت تخرج؟ علاه؟ السوق يلاه معايا هنا، يلاه الحمام يلاه نمشيو بجوج، يلاه نديرو بجوج. دابا الزمر غادي عليه بوحدك، يا نمشيو بجوج يا نبقاو بجوج ما يمكنش. ايوا نمشي انا. يلا ما تمشيش. انا ها هو دابا مشيتي تقضي هاد الغلط قضيتها لا برا. يلا الادارات ما تخليهم غياكلوك الموظفين. مشيتي للسبيطار؟ البنكه ما نمشي للسبيطار، لابوراتوار ما نمشي. ايوا علاش مشيتي للسبيطار مع با؟ عرفتي الادارات فين دخلتي باش تعمري ليه الوراق ديال المتيول؟ مشيتي عمرتي الوراق ديال المتيول ورجعتي. اش درتي بالسلامه؟ اش درتي؟ هي اش درتي؟ السبيطار العسكر واحد هذا في البيرغولا.
مؤسسه الحسن الثاني اللي كنمشي ليها هذيك تقدر تمشي لها انت، ما عرفتي حتى الباب فين جا هو جوج. كتمشي في الطاكسي كنمشي كنهضر على الاداره غادي ندخل في وسط العسكر. اش فيها؟ المهم انت عارفه دابا فين كدوز. واخا خلينا دابا من الدوسي يهضر ليا دابا على هذا، يا نمشيو بجوج يا قولها لبا يا بالليل ولا بالنهار. الليل ايوا صافي با ينعس واش غنرضعوه. لا ما يمشيش، ما نمشيوش بجوج ونخليو با اللي مريض. علاه؟ لا صافي، ولا حتى شي حاجه في الليل ولا لا انا عطيه نخلي ليه نمره التليفون ديالي قدامي، لا كاع فيه شي حاجه يصوني. النهار كيشدو الحريق كيبان ليه التليفون مزيان. دابا فكرتي في الحركه واش انتي قابل وانا قالوا لك انا فر مليانه ولا انا خاري على داكشي اللي فيه. انت دابا عرفتي الاطباء ديالو بزاف اللي كيديروا معاك. عارفه عمك اللي عارفه ماشي الاطباء، انا اللي غادي نمشي لهداك الكادو غنعطيك فلوسو. شحال خلصتي داك الزبون؟ يا ويلي على هاد الحمقى، كيفاش عطيني فلوس؟ قلتي شريت الكادو، ايوا انا نخلصك داك الكادو. يلا على زعما انتي علاه زعما انتي تمشي وانا لا علاه؟ علاش انا نبان في السبيطارات ونبان هنا ونبان هنا ونبان هنا البلاصه اللي فيها الضحك والنشاط والقلب ديالي يدق بالفرح نجلس وانا نبقى مقابله في السبيطارات نشوف ها اللي داخل بالحديد، ها اللي داخل بعاتي، ها اللي سخفان. اش انا حياتي مقابلين غير المرضى والموتى. انا غنمشي دابا هاد الخطره افطر الخطره اخرى الا اش الخطره الاخرى فين هي؟ باش نضمن انا كاينه شي وحده اخرى. ويلي انا انت مول الحفلات انت لا باش يكون عندك طلبات تقول لي يلا سير دابا لا دابا انا غادي نمشي شريت كادو ديالي. غنخلصوا لك. لا ما تخلصوا لياش، علاش تخلصوا ليا؟ ايوا ما تمشيش حتى انت غنقول با ما تخليهاش تمشي. لا با يخليني ما يقول لي والو. ما تمشيش يعني ما تمشيش. الا قلتي لبا شي حاجه غير غادي تزيدي تمرضي بلا ما تمرضي والله. ايوا سير شد اللامط. لا ما تشدوش يلا. صافي السيده قالت لك ضروري كذا فيكم تجي دابا اللي. ايوا صافي تعرف حتى انت وخليني انا نمشي. لا انا اللي غنمشي دابا اللي معروضه. قالتها لي الحجه قالت لك عندك ما تجيش، صافي قالت لك وحده فيكم تبقى ها معايا. انت قلتيها وحده فيكم ونجي انا. علاش زعما انت بالضبط علاه؟ علاه انت الا ما حضرتي غادي يضرب عندهم الزنزان. غير هضرات معايا صافي شريت مشيت عند الدراري جبت هذا وقلت لك غنخلص لك هذاك، خلصتي ولا مازال؟ خلصتهم. الا ما خلصتي نمشي نخلص انا جدي عند خويا الحسين. زوين جدي عند خويا الحسين. وي الدراري اللي حدانا هنا زوين. شتي كادو زوين مزيان. غنبقى لي البان ديالي غصبوش مزيان. جات في اخر لحظه قالت لك نمشي، الله يرحم عليها اللي قالها. لا ما تشد الارض شي نهار عاوتاني حتى المرض نشد الارض مهد هذا الركاب باقي كيتحركوا ما نشدش الارض. تنشدو انت انا بغيت نمشي نشطح. الناس كيقولوا واش نتفرجوا باش نتفرجوا ملي غادي على المهرجان نمشي نشطح. العرس هذاك فيه الماكله، كيفاش نمشي فيه الماكله يعني الشهيوات، فيه اش كيقولوا ليه، فيه النشاط، فيه نجيبو شي عريس. جيبي لي واحد الورقه وستينو نكتب فيها. جيبها لراسك ها رجليك هايدي والله ما نوض نجيبها نكتب فيها والله ما نوض. حنا عائله محترمه جدا. لا حنا عائله مزار كنتمنى لكم زفاف ميمون مبروك والف مبروك للعروسين، ونديرها في وسط الكادو ديالي باش يعرفونا حنا. ايوا نمشي معاك. لا ما غاديش معاك. قلتي عائله مزار ايوا حتى انا نجيك عائله مزار ونمشي. ودابا با شكون غيبقى معاه؟ باك راه ماشي شي دري صغير ندير ليه كلشي اللي نعطيه البزوله. عرفتي هضرني راسي ما قديت نهضر. درك راسك بغيتي تمشي فين كاين بزاف لي باف هذوك ما غيدرك راسك ولا صدعتيني بالاعصاب انت بالهضره ديالك ماشي الناس. بالعكس انا خصني نمشي نتوج. ولا خصني انا خصني نمشي ندب. انا نمشي نهضر في العزوات قلت لك ولا قالوا لك انا فقيت الجمع انا نمشي نبقى ناكل راسك في الطلبات مع الطلبه مع عرفتي شنو نديرو؟ غنبقاو نديرو النوبه. انا كاينش النوبه هادشي ما فيهش النوبه هادشي كيجي اي صافي تعرضنا هاد الخطره نمشي انا. العرضه الثانيه نمشي انا باش تلموا داكشي ما كايناش عرضه من تقوى يا ربي السلامه قطعتي على العرضه. خليني نمشي نغير جابني بعدا نمشي نحيد حوايجي وجيب لي ستيلو الورقه. والله ما نجيبو. الف مبروك للعروسين من راسك والله ما نجيبو. سير تسخر على راسك. الا نمشي انا نجيب خلي داكشي تنقادو راسي. شنو تقدر نقاد راسي نكتب هذاك عائلتي لا ما تصدق راسك. انا غادي نمشي سير كنتبي ما كنتي كل ساعه الحاجه اللي قلتي عليها. ايوا صافي خليه ينعس ياك غيتعشى وكينعس نقول له باساتي طفي التلفازه ونسدو عليه الباب من لا برا. ما غاديش انت تسد عليه مزيان. سد عليه الباب من برا باش الا وقع شي حريق ولا شي حاجه. شي حريق اش يجي الحريق؟ واخا نيت لا اصلا قال لك ما عمرك تسد الباب بالسرد على شي واحد اللي كاين في الداخل. الباطيمه تاعي هنا عندنا ما كيتعاش هنا هنا كلشي كيصلي كلشي كيقرا القران كلشي كيطلق القران. ربي غادي يحفظ هذا المكان. عرفتي اش غديري؟ عرفتي اش غدير نتيا؟ نوض ارى ليا نمشي انا نمشي نقيس اش غنلبس.
واش بصح خليني نمشي نغير الجو لعل وعسى نتلاقاو مع شي عريس. واش تلقى عريس فين تلقى بالعريس؟ كيفاش تلقى يكون العريس هادي مع مرتو علاه ما يكون. وليا ليا شنو هي؟ نمشي تماك لعل وعسى نتلاقى مع شي الحظ ديالي زوجي المستقبلي. هي دابا اللي مشى شي عرس يجيب شي عريس، ولا اي شحال هذا يتزوجات ولا فيها. مشى شي اسبوع يجيب شي بيبي. لا السبوع كيكونوا الرجال بوحدهم والعيالات بوحدهم. العيالات النهار والرجال بالليل مع الطلبه. دابا العرس لا كيكون مخلط. صوفي البلوراق ديالو. اي قضيت المهم انتهت بسلام. سير انا غادي نمشي. عرفتيني داكشي د الادارات ما تناقشيش معايا فيه. غادي صيفطيني ما عرفت حتى فين نقضي لك الغرض. قطعي لي الباقه الطياره نقضي لك الغرض. خلصي لي غير الطياره ونمشي لك. فكري معايا هنا نشد التكشيطه في نقفها. شكون اللي لابس التكشيطه؟ انا ولا نمشي بالجين ولا نمشي بالبيجامه. فكري معايا اش من مريضه فيك الكحه وما قديك حيحي واش صدري مجروح. دابا بغيتي تمشي فين كاين. انا غادي نمشي نقول لهم صلاه وسلام على رسول الله ونقص مع الناس ونضحك ونتجمع ونهضر ونجي صافي. انا نقافه باش نمشي نطلق صوتي. دابا اش قلتي؟ تخليني نمشي مورا راسي انتي. فكر ليا شي نقافه بعدا. فكر نمشي نجيب عندها شي تكشيطه. ما كاين راسي وما نقولها لك حتى قلتي لي صافي سينتي عاد نقول لك فين. يلاه نصبو تكشيطه في المصبونه ويصلحوها عليا. انا الا خليتيني نمشي نكريها بغيت نمشي نمشي في الحمر. نمشي عند كوفر امل. نمشي عند امل امل واحسن. تنشف ليها غير شعري. تنشف ليها غير شعري. لا هادي اللي حدانا بلا صوبت لينا شعرنا زوين داك النهار. نمشي عند امل احسن هذيك الاخرى ايمان واحسن تصوب لينا. واختصر واش تخليني نمشي قاعد نجد راسي نشوف واش غادي ندي ولا نصوني المول طاكسي باش بالليل قلتي نصوني مول بتي طاكسي تجي تديني. انا كنخطط باش نمشي هي كتقول لك تصوني مول طاكسي جي ديها بتي طاكسي. مول بتي طاكسي نقول لها هكاك الساعه الفلانيه جي ندي باش الا درت الماكياج وقعدت ما نمشيش انا هكاك نخرج بالزنقه هكا يجي يزني من البال. لا صافي نوضي تفاعلي وصافي عافاك خليني نمشي ونمشي للساعه. فهمتيني ما تدعيش عليا نطلع ما تدعيش. وخليني نمشي واش نهار ثاني ساعه كي قلتي لي يلاه معايا هنا وانا هنا نمشي معاه. قلتي هذا ايه شحال شيتو؟ شحال؟ شيتو 3 درهم يعني سميتو الشهر. نعطيك 100 درهم. لا راه 3000 ريال. الربا والله الا الربا راه الربا هادي بغيتي تمشي حرام. لا ما كاينش حرام انا كنبيع لك والله الا الربا. واش بلاتي هادو هما اللي الحوايج اللي كيشرو في الكروات. هذيك التجاره هذيك تجاره تجاره تجيب بوحدها. لي 3000 ريال نتنازل على العرس ونتنازل على الكادو. ما جبتي لي 3000 ريال والله ما نعطيك نتنازل. 100 درهم نزيدك بها ما نزيدك على لا الصلاه على النبي. لا ما خصتنيش 100 درهم. 100 درهم يلاه ضيعتني دابا. بزاف 3000 واه عطاني بابي كادو. سيري بغيتي الفلوس بغيتي تعطيني عطيني الفلوس. نعطيها غير على ضدك باش نخليك مع با وانا اللي غنمشي نتفوت. كيفاش عطيها على ضدي؟ نعطيك ديك 3000 ديك 50 درهم غير ديتيها ديتك لي غير الحرام. بغيتي تمشي تاكلي الدجاج. بغاو الناس ياكلوا الدجاج وبغات تشطح وبغات تردح وتجي ليا في نصاصة الليل. شد لك 3000 والله ما كليتي ما غتاكلي غير الحرام. وانتي تاكلي الدجاج. انا هذا كل حرام وانتي تاكلي الدجاج. يلاه لصقها ليا لصقو صافي هو مقاد خصها تسكت. اش غدير دابا؟ نمشي فين اش غنلبس. واش غتلبسي؟ زعما اش غنمشي نلبس. اش غتلبسي؟ قلت ندير غير القفطان على حساب البرد خصني يكون البرد بالليل. لا دابا البرد. تعلم ندير بحالك. الله يطيحوا لي. واش ندير القفطان نلبس غير القفطان؟ القفطان بلاتي لبسي تكشيطه احسن. لبسي تكشيطه باش تعرفي تشطحي. كاين اللي كيدير هكا كاين اللي كيدير هكا. اش ندير ليها انا؟ قولوا لي شنو ندير لها؟ واش هكا ولا هكا؟ مسكينه بغات تمشي تاكل الدجاج والبسطيله والديسير والمشروبات والعصيرات. عرفات هاد المنغه ديال الناس. هاد السيده اللي قلت لها عرضت علينا عرفات لاباس عليهم كيديروا دوك العراسات نيت ودابا تصحط ليها بصح غادي تمشي للعرس وغادي تاكل وغادي تنشط كتحلم كون كاع بصح هادشي كون كاع كان بصح
غادي يمشي مع الوالد غنتيه يتجمع وياكل في وسط الرجال ويتجمع مع الرجال، واخا ما كياكل اللحم ولا ياكل الدجاج. ولكن اش كديري؟ كنتوقف نشوف كيف غادي. قول لي عطيني رايك، واش نمشي هكا ولا نكري تكشيطه؟ كتلبس لا اختي، انا كون انا منك غنمشي دابا نكري شي تكشيطه. كون انا منك دابا تمشي تشدي شي تكشيطه. نكري اش نجيب؟ كري تكشيطه احسن لك. لا جيت تقول لي بعدا راه كيجيك، حيت انا على البرد دابا كنهضر. سلبي راه مازال عندي ما يدار. صافي ما ديرش حاجه تقول لك سلبي بحال هي بسيطه. وعلى انا مساليه بحالك، خصني راه عندي ما يدار، غادي نمشي نديرو. انا في نظري كاع ما تلبسي داك القفطان، سيري حسن لك دي تكشيطه والله. سير جيبي شي تكشيطه تكون على شي ذوق زوين، تكون شي وحده شيك وتلبسيها حدا الناس باش تباني. وانتي كتقولي بغيتي تمشي تجيبي العريس وبغيتي تلبسي القفطان، لا خصك تلبسي تكشيطه. العريس ما غادي يجي غير الا لبسي تكشيطه، الا لبسي القفطان حتى واحد ما يديها فيك. واش داكشي القفطان مبرا صندالة ذهبيه. دابية. كون انا منك وكنمشي هكا كتمشي زعما دابا. لا نمشي ندير فيها، غير دابا قلت لك زعما بينت لك بالقفطان كي بنت ليك. فهمتيني؟ واخا نحس الصرجم. ما تحليش لا كيدخل الصداع ديال الطوموبيلات ما بغيتكش زعما صافي زعما جالسه في الكرسي شاده بلاصتي هاد الطبله. وريني كاع. علاش ما جات اختك؟ سمح شويه. على ما جات اختك؟ اه كون قالوا لك على ما جات اختك اش تقولي لها؟ نقول لها بقات مع با. علاش ما بقيتي الله يبقيك في العافيه الحلاله زعما لا انت؟ قالت لي غير سيري انت من الاخر نوبي على الماضي من الدار. صافي سيري غير لا كون انا منك كتلبسي تكشيطه والله سيري صافي. سيري هاد العشيه جيبي تكشيطه. ومول الطاكسي ما تصونيش ليه؟ نصوني ليه نجمع شهري ولا نطلق ليه ولا نطلق ليه. جيتيني زوينه جيتيني فهمتيها. وبغيتي ديري شي مشيطه. لا دابا غير جلسي نقول لك غير جوج هضرات. ها دابا غير جلسي جا معايا برا والله الا جات معاك جات معايا بحال هكا مع دابا البرد. لا غتمشي عندك وفرد ندير لها مشطه واش ندير شي شويه نطلق ليه ولا ندير مشيطه بحال شوف احسن لك. شوف نقول لك دابا بغيتي تمشي بصح لا تفجتي الفلوس ولا زعما ما تخليني انا نمشي وصافي انت مره اخرى خليني نمشي نغير جو. غير الجو. ولا واش انا خيتي غير الادارات والسبيطارات واش والسوق وخلص الضو خلص الماء خلص الويفي وانا عييت. علاش انا ما مشيت تفوش؟ يلاه بجوج وخلي با. لا با ما نخليش انا ماشي قلت لك ما تمشيش وعييت تجي قول لي دابا نديرو مشطه. هي يديك حطو شكون اللي بينك على الحق؟ شو هي يدي حطو الله وين عجبتي تقول لي تكشيطه ما تكشيطه مالها. ما جيتش تمشي تجيبي شي تكشيط. كاع الا ما لبست هكا واش نلبس هكا ولا ما نلبسوش. انا عجبتيني انا قلت زعما البرد بغيت ندير هذا شويه يسخنني القفطان مبرا كتسخن. ايوا قلت لي الا ما داكشي نكرت تكشيطه حمراء ندير معها صنداره حمراء عندي. انا زعما الحمار الحب لا عزيز علي اصلا الحمر. انا عزيز عليك الحمار. انا بيت حوايج عندي في الحمر. دابا بصح بغيتي تمشي بنيتك بغيتي وخليتيني انا دابا نبقى جالسه في الدار. ومن بعد فين هو المشكل؟ فين هو المشكل؟ ولا زعما ما عزيزه عليك انا تقول لي صافي سير اختي انتيا ونبقي انا في الدار. مرة قلتي لي مرة اخرى يكون شي مواسم بس انت ديك الساعه تعطيني انا نصبر اسكت صافي هو لا تمشي. ايوا بصحتك اختي هكا كتودي كمل لي دابا شنو كمل درتي واش نصوني مو بتي تاكسي. نصوني مو بتي تاكسي. ما تصوني لا المون بتي تاكسي وما تصونيش حتى المون غون طاكسي. ولا من نصوني وسير حيد القفطان ديالك وسير جمع شعرك نجمع كلوات وسيري لا عندك شي شهر سير قضي. علاه ما كاين لا عرس لا يحزنون. كيفاش؟ انا غير درت لك مقله بغيتي العرس. الله يعطيك الهرس الله يعطيك الهرس تجبد شهر ونجي نلبس لك ليكوش نبقى ندير لك ليكوش حتى الصبح كيكون العرس. اي
انا ضروري الصيف ولدي كونجي شد الكونجي ديالو في لا، لا، البال لا، لا. يتسنى هو الصيف غالباً. على الصيف قال لك العاس الصيف يعني الصيف واخا انا جانيه نقول ليه لا خليه حتى الصيف خير البر عاجله نقولوا كاع نقولوا اه بغيتي تمشي وتخليني اي وشريتي الكادو بالربا انت اللي كنت مدربه ماشي ولا انا شكون بغيتي انت ما تعاونيش لا قلتها لك تقرا الربا هذيك قلتي لي لا التجاره ايوا ربح التجاره شطاره صافي اللي راه كيقولوا شد هاد الكيسه انتيا سهرهم على راسك هذوك ان شاء الله صافي هاد الكيسه طلق رزقي طلق الله يعطيك العذاب اش من رزق لا نعطيك 3000 ديالي خبي هاد الشيء والله حتى نهزهم ليك شوف خبي هذا الكادو هكا مخبي حطو نهار تكون شي مناسبه زود ديالي هاي جايبه 3000 ونلبس هكا لا ونلبس هكا نمشي نكري التكشيطه عندك باش تكري التكشيطه عندك باش تمشي عندك وفره وبغيتي تمشي للعرس وتخليني انا اش كتكون كنكون عيشه قنديشه عيشه قنديشه يوصل البحر يلا عيشه قنديشه يلا سير الله يعاوننا ويعاونك هذا غير مقلب درتو فيك وراه دابا بصح كتهضري الكاميرا حطيتها ما كاين عسل والو والله ما كاين لا عسل لا والو اجي قول باي باي اجي غير قول لنا اجي فين غاديه شتي تنيفات وتعصبات قال لك علاش ما يكون عسل بصح الفيديو ديالي انتهى وها نتوما شفتوا المقلب اللي درت فيها شفتوا ها هي بغات تمشي هي وعطات 3000 ريال في الكادو باش تمشي هي تفوج وتنشط وزعما ما قدرش تنازل تقول لا صافي اختي شرات الكادو وبغات تمشي هي خليها تمشي هي هذا المقلب نجح ودابا عرفتها تعصبات في الداخل ديالها وتقسات وداكشي اللي خصها تمشي تنشط وتمشي تضحك ما حتى الماكله راه كتاكل الدجاج محمر هنايا في الدار كتاكل الدجاج كتاكل الحلوه دابا هي بغات غير تمشي تنشط وتغير الجو وقبلات تخلي با في الدار قالت لك نمشيو انا وياها سمعتو قالت لك خلي با بوحدو في الدار نسدو عليه في السهر وتمشي هي قلت لها لا انا هذاك الوضع ما غاديش نقبلو نخلي با في الدار ما غاديش نثق الا ما بقات معاه دابا شي وحده صافي دابا هي تقلقات ومشات ما عندي ما ندير ليها وعيشك وتقوى لبيتي عاوتاني تقوى لبيتي كنخبي لك الكاميرا مالك سلام والله الا ضاعتيني وكتقلب على تكشيطه فلوسك مشاو هذا والله الا قلت زعما ندير الكبار تكشيطه شوف نقول لك كلمه واحده هذا غادي تمشي تخبيه هذا غادي تخبيه حتى يجيب الله شي مناسبه وديه واللي عنده شي مناسبه يعرض عليها باش تدي هذا الكادو هادشي اللي غنقول لها والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في فيديو قادم ان شاء الله دمتم